اي بونسوار تو الموند، معكم طارق بن عمار من تو اكاديمي. اليوم ان شاء الله باش نكملوا مع بعضنا الشابيتر التالي اللي هو لي ستركتور كونديسيونيل. باهي، قبل ما نبداو نحب نوريكم راهو عندنا بلاي ليست منظمين فيها الخدمه نتاعنا. دونك تلقى لي شابيتر الكل، هاو لي شابيتر، الشابيتر الاول والسيري الاولى، شابيتر ثاني والسيري الثانيه، تو باش نكملوا شابيتر ثالث السيري الثالثه والرابع والسيري الرابعه. باهي، لهنا برشا عباد تسالني ما لقيتش السيري انسي دو سويت. تمشي ديسكريبسيون، تلقى لهنا الكور، تلقى سيري تنزل عليهم تحلهم، تو يخرج لك الكور نتاعك اون بي دي اف والسيري نتاعك اون بي دي اف، وكيف كيف تنجم تيليشارجي السيري عندك، اخدمها وبعد شوف الكوريكسيون. باهي، راهي الانفورماتيك راهو ماتير، كي نقولوا ماتير لازم تعطيها وقتك، لازم تخدم لها، معناها ما تخدملهاش راه ما تنجمش تلقى ريزولتا. دونك لازم تخدم. فما معناتها لي زيكزامبل باش نشوفوا معناتها الحاجات نيسيسير، سينون راهو باش تلقى بليزيور اكزامبل في الباكيت انسي. دونك لازمك تخدم باش تولي تجيب نوت باهي. باهي، دونك الشابيتر نتاعنا شنو باش نعملوا فيه بالضبط؟ شابيتر كونديسيونيل. احنا كنا نخدموا في بروجرام لي انستركسيون الكل تصير لهم ليكزيكسيون نتاعهم ورا بعضهم، معناها دون ان اوردر يكون ديتيرميني او بيان اوردوني. باهي، لاني باش نوليو نزيدو دي تيست. اش معناها نزيدو دي تيست؟ معناها اذا كان ليوتيليزاتور عطاني حاجه نعمل معها انتراكسيون سولون اون كونديسيون دوني. باهي، خلينا نوريك كيفاش تتكتب الحكايه هذه. سانتاكس في الالغوريتميك عندنا احنا باش نخدموا على سامبل شوا ودوبل شوا، اشوا ملتيبل اللي هي سولون تنحات لكم بروجرام سني. باش نقولوا سي اون كونديسيون الوغ ان بلوك دو تريتمون باش نحطوه وفان سي. باهي، خلينا نفسرش معناها. كونديسيون هي اكسبريسيون لوجيك. كي نقولوا اكسبريسيون لوجيك معناها حاجه ترجع لي فري ولا فو. والاكسبريسيون لوجيك كيما حكينا قبل، كيما شفنا في شابيتر معناها اللي قبل هذا، تنجم تكون سامبل، تنجم تكون كومبوزي، معناها تنجم تكون اكس سوبيريور ا زيرو، كيما تنجم تكون فيها اي او ولا اكزور وانسي دو سويت. التريتمون نتاعنا ينجم يكون اون او بليزيور انستركسيون، معناتها ليني ولا دافيكتاسيون ولا اكرير ولا لير، ولا بليزيور انستركسيون، ولا الاكسيون نتاعك تنجم تكون سامبل معناها افيكتاسيون ولا لير ولا كرير، كونديسيونيل معناها تريتمون بيدو ينجم يكون فيه سي، ولا ايتيراتيف اللي هو الشابيتر اللي بعد هذايا معناها دي بوكل. باهي، او نيفو دو باسكال if كونديسيون نتاعنا then باش نحطو بيجن اند نتاعنا وفيهم تريتمون اللي باش نخدموه. باهي، كي يبدا التريتمون نتاعك اون سول انستركسيون معناها ليني واحده، تنجم تستغنى على البيجين والاند نتاعك. كي نحكيو على دوبل شوا نوليو نحكيو على سي وسينون. راهي سينون ماهيش ستركتور معناها وحدها كيما سي، سينون راهي كلوز تابعه سي، معناها ما نجموش نحطو سينون ديريكت، لازمنا نحطو سي باش نجمو نحكيو على سينون. وراهو ما فماش سي عندها اكثر من سينون، معناها سينون واحده. نقولو سي اون كونديسيون الور تريتمون الاولاني، سينون التريتمون الثاني. يدخل يخدم التريتمون الاولاني في الكا اللي الكونديسيون رجعت لي فري، كان الكونديسيون رجعت لي فو يدخل يخدم التريتمون الثاني. لهنا في السي في سامبل شوا كان الكونديسيون فري نخدم تريتمون، كان الكونديسيون فو ما نخدم حتى شيء، معناها نتعدى كان فماشي تريتمون تحت الفانسي. في الباسكال if كونديسيون نتاعك ثان، البيجين والاند نتاعك نحط فيهم تريتمون الاولاني. لهنا عندنا فانسي، فانسي تابعه سي معناها نسكروا بها السي نتاعنا. لهنا ما عندناش اند نسكروا بها الايف، ما عندناش اند ايف، عندنا كل بيجين عندها الاند نتاعها. كي تبدا عندي سينون تولي لي إلس. الإلس هذيا أي انستركسيون مكتوبة قبل الإلس البوان فيرغول اللي فيها نحيوه. دونك هذيا ستركتور كيفاش تتخدم، ماهيش صعيبة. دونك جوست باش نبدلو شوية تيب دي زيكزرسيس، معناها باش نوليو نحطو دي كونديسيون مع التريتمون. وهكا فما بيان ديتايي الكور، معناها فسرت فيه بالكدا نفس الحاجة اللي حكيتها تو. ناخذ اكزامبل، قالك لهنا une remise de 5% est accordée si la somme des achats dépasse 100 دينار. معناها اذا كان شري فوق ال 100,000 راني باش نعمل له ريميز. في الكا اللي ما شريش فوق ال 100,000 اوتوماتيكمون الريميز ما فماش، معناها سي زيرو. دونك المونطون تاعي اذا كان فات ال 100,000 معناها سوبيريور ستريكتومون ل 100,000، معناها كان المونطون فات ال 100 هذه ترجع لي فري، اوتوماتيكمون الريميز ياخذ المونطون فوا 0,05 اللي هي تجينا 5%. سينون الريميز بار ديفو il est initialisé à 0.
au niveau Pascal B الفيرسيون الاولانيه بلاش باقي عند علاش خاطر عندي اون سول انستركسيون في التريتمون دونك مادام عندي انستركسيون واحده نجم نستغنى كما قلنا على البيكينو الان دونك تولي الانستركسيون هذه هي اللي نحي لها البوان فيرغول نتاعها دونك نقول له if le montant supérieur à 100 then remise reçoit le montant fois 0,05 else remise reçoit 0 الفيرسيون الثانيه بالبيجينو راند فما عباد تتمهم وش تقول لك من معناتها ما نعرفش وقتاش نحط وقتها ليه راه تنجم تحط ديريكتومون معناتها تحط بيجينو راند وتلقى روحك تخدم مريقل مرتاح دونك لاني تولي جوست الاند هذه هي اللي تنحي لها البوان فيرغول جوست السطر اللي فوق الالس هاكا بوان فيرغول لهنا مريقل هاكا لي ريمارك معناها لي زيكسبرسيون لوجيك نتاعك اللي في الكونديسيون نجم هما معناتها سويت تاع كومباريزون ولا معناتها جينيرالمون دي كومباريزون باش نحطوهم فهمت ولا نستعملوا الاي والاو دونك هاكا اكزامبل جينيرالمون كي نحكيو اون جينيرال راهو البلوك نتاع التريتمون تاعي زاد هو بيدو نجم يكون سي دونك سي كونديسيون الور نجم نحط سي اخرى التريتمون 1 زاد نجم يكون فيه سي كما نجم يكون فيه بوكل فور ولا بوكل ريبيتي وفي السينون هذايا معناتها ما نتعدى نخدم تريتمون 1 ولا 2 كان ما الكونديسيون الاولى صحيحه باش نجم نخدم التريتمون 1 يلزم الكونديسيون الاولى صحيحه والكونديسيون الثانيه صحيحه كان الكونديسيون الاولى بركه اوتوماتيكمون تريتمون 2 كان الكونديسيون الاولى غلطه راني باش تعدل تريتمون 3 ما في حتى شيء فارغ تبعني باش نرجعوا لاخر اكزرسيس خدمناه مع بعضنا قبل اللي هو الاكزرسيس نورمالمون 10 دونك خدمنا الاكزرسيس تاع الموين خدينا فيه النوت كنترول الاولى والثانيه والنوت تاع سانتيز وحسبنا النوت فينال نتاعنا وفيشيناها في الاكران نفسها عاودناها بالباسكال باهي باش نزيد انا باغ اكزومبل لهنا سيزيامون باش تولي باغ اكزومبل سي النوت فينال نتاعي اللي سوبيريور او ايغال 10 الور عندنا خدمه باش نخدموها معناتها مثلا باش نعمل اكرير باغ اكزومبل والاكرير هذيك باش نكتب فيها كيما نقولوا جود سينون باش نعمل اكرير والكرير هذيك باش نكتب فيها مثلا باغ اكزومبل not good ولهنا نعمل فان سي اذا كان اليوتيليزاتور نتاعي عطاني معناتها نوت كنترول الاولى والثانيه ونوت سانتيز حسبت النوت فينال نتاعي لقيتها سوبيريور ا 10 اوتوماتيكمون باش نكتب له جود في الاكران سينو باش نكتب له نوت جود باهي ونجموا لهنا التريتمون نتاعنا بيدو نزيدو نحسنوا فيه معناها نولي ما نكتب جود مثلا كان سي وقت اللي النوت فينال نتاعي اللي سوبيريور او ايغال 15 الور باش تكتب جود سينون تعمل كرير مثلا باسابل لهنا كيف يصير الاكزيكيوشن تاعي اذا كان نوت سوبيريور ا 10 اوتوماتيكمون تولي باش يدخل في التريتمون هذا كان النوت سوبيريور ا 15 باش يكتب لي جود كان النوت ماهيش سوبيريور ا 15 اش معناها الى انفيريور ستريكتومون ا 15 و سوبيريور ا 10 معناها اونتر 10 و 15 اكسكلو وقتها يكتب لي باسابل في الكا اللي انفيريور باغ اكزومبل ا 10 يكتب لي نوت جود نجمو زاد التريتمون تاع سينون بيدو نحطو فيه سي معناها سي مثلا باغ اكزومبل نوت فينال supérieur ou égal à 9 alors نولي مثلا نكتب كيما نقولوا écrire مثلا كيما نقولوا avec رشا sinon نولي نعمل l'écrire نتاع نوت اش معناها في التريتمون هذا معناها اذا كان اليوتيليزاتور نتاعي جاب تحت 10 ستريكتومون تحت 10 كان ما بين 9 و10 اكسكلو يكتب لي افيك رشا سينون يكتب لي نوت جود معناتها يولي اللي تحت 9 الكل يوصلهم الميساج هذا وكل سي عندها الفانسي نتاعها فما بروفيت يبدا موجوده برشا فانسي تحت بعضهم يعوضهم فانسي واحد تحب تكتب بالستركتور هذيك راهو مقبوله في الباك
مي راهو في السوبيريور باش يقول لك راهي غالطه، معناها عم جايك تمشي الفاكولتي باذن الله باش يقول لك راهو كل سي عندها فانسي نتاعها. علاش؟ خاطر اذا كان ظهر لي باش نزيد انا اكرير لهنا كيما نقولوا بار اكزومبل اي ميساج مثلا، اي ميساج، اي حاجه، نكتب اي حاجه، اسكو كي نحي الفانسي هذه ونعتبر الفانسي هذه سكرتهم الكل، اسكو الكرير هذه تابعه السينون ولا تخرج ديما، معناها تخرج لي افيك رشا ولا نوت جود تخرج مع الميساج هذا. دونك هذاك علاش نقولوا راهي غالطه، معناها كل سي عندها الفانسي نتاعها. هكا نبداو امورنا واضحه. نفس هذايا باش نخدموه نعاودوه في الباسكال. ما خدمنا ليكزرسيس دونك نافيشي الموين ونقول له اف نجم لهنا بويسكو عندي ديما انستركسيون واحده تحت السي ولا تحت السينون، دونك نجم اوتوماتيكمون نحي البيجين ولا عند اللي عندي. النوت فينال نتاعنا لي سوبريور ايكال 10 then نزيد ونجمو الاف الثانيه سوبريور ايكال 15 then باش نعملو ميساج نتاعنا جست نطلعها شويه رايت الين ونحطو الميساج جود. نحيو البوان فيرغول كيما قلنا خاطر عندنا else رايت الين بار اكزومبل باسابل. بوان فيرغول هذا باش يتنحى علاش؟ خاطر عندي else تابعه الستركتور الاولى تابعه الاف هذه سي بون فيت. توا else هذه كمل نزيد فيها كيف كيف نوت فينال سوبيريور ايكال 9 then رايت الين avec رشا else رايت الين not good. دونك هذه ما فتحتهاش else نحط بوان فيرغول نتاعي لهنا بار اكزومبل نزيد حاجه ونمشيو نعملو اكزيكيوشن نتاعنا. دونك كالعاده نحيوه هذايا من بعد ناخدو مثلا 12 13 و 18. دونك نوت فينال نتاعنا 15 15 باش يولي يدخل يكتب لي كان جود، معناها الاخرين ما يدخل لهمش لي كا ما يتعداش بهم. دون لو كا او نوت فينال مثلا حطينا 8 8 7 ولا 4 ولا بنابورت نوت جود. واذا كان نحط حاجه باسابل معناها 10 11 12 دونك شوالي باسابل. وفي الكا او ديما الميساج هذا يخرج كما هو وهذا واحد منهم باش يخرج. في الكا باش نحط لكلهم 9 دونك تخرج لي 9 نوت فينال وافيك رشا. هذا هو الكور نتاعنا. نتعداو السيري والسيري تلقاها موجوده في الديسكريبشن. Tuto, on est là pour vous.